أكيد معظم الصحف والمحللين راح يتكلموا أن حكم مباراة اليوم أنقذ ريال مدريد من خسارة مستحقة، ولكن من وجهة نظري أنا أشوف مو بخسارة مستحقة، بالعكس هو أساء لريال مدريد رغم احتسابه لهدف هويسن بعد ما لمست الكرة في يد بلينغهام، واحتساب لهدف بلينغهام أيضا بعد تدخل فينيسيوس القاسي على حارس إلتشي، ونشوف الدماء وزي ما انكسر خشمه. ليش الحكم أساء لريال مدريد؟ بهذا التعادل ريال مدريد ما زال في القمة، ما زال متصدر، ودائما يوم تكون انت في القمة في كثير اشياء ما توقف عليها. تشافي الونسو نحن شفناه من 3 مباريات تقريبا او حتى 4 مباريات بدأ يفقد قوته وسيطرته على غرفة ملابس ريال مدريد. كل مرة نسمع مشاكل في ريال مدريد، وناهيك عن مشاكله هو التكتيكية أصلا، أفكاره الغريبة في كثير من الأحيان مثل مباراة اليوم. يعني فينيسيوس دكة، فالفيردي دكة، انت شو داخل شو وراك؟ المفروض تدخل بكل قوتك تلعب انت خارج ملعبك بعد تعادل وخساره، تعادل امام ريو فايكانو وخساره امام ليفربول. كان المفروض ريال مدريد اليوم يفوز وتدخل باقوى تشكيله على اساس تبتعد من يعني المشاكل والشك ودخولك في نفق مظلم.